كل الناس ياتي يوم القيامه يحاسب على نفسه اولا ثم على رعيته. من هم رعيتك؟ زوجتك وابنائك. فانت ستاتي يوم القيامه ستحاسب على اولادك فردا فردا، سياتي امام الله عز وجل بابنك فلان ويسالك الله عز وجل لماذا كان ابنك يشرب المخدرات؟ هتقول له يا رب والله حاولت معاه. لا تحاول تاني وثالث وعاشر. لماذا كانت بنتك تلبس لبس غير محتشم؟ لماذا كانت زوجتك تفعل كذا؟ كل اولادك بذلك انت ما تاخدش الموضوع بضحك. انت اولادك دول هيدخلوك جهنم. انت فاكر الموضوع هزار ان الولد ضرب المدرس او كسر كذا او كذا؟ الافعال البسيطه دي ستجعلك من اهل النار. فان لم تريد ان تصلحهم لانفسهم اصلحهم لنفسك انت. تنجو بنفسك في الجنه. ولادك يبلعوا بس انت تدخل الجنه. انت يوم القيامه ولادك مش هينفعوك بحاجه. لما يجي المدرس يشتكي لك ابنك يقول لك انه كذا وكذا، اياك تقول لا الولاد عنده حق وتديله يلا وما تفهمكش ومش عارف ايه. بعض الحالات اللي فاتت بتاعت ثالثه اعدادي وجيت في قعده المدارس لقيت ناس بتحكي لي مراقبين وكده ان بعض البلطجيه وقف قدام مدرسه ماسك ميكروفون وعمال ينادي. انا بقول لكل المراقبين اللي جوه البنت بنتي لو طلعت بتعيط ان هي ما غشتش انا هموت كل الناس اللي جوه. والناس بيتفرجوا والبنت مبسوطه باللي ابوها بيعمله. ابوها بطل، ابوها واقف مستني البنت تغش. ايه يا جماعه ده؟ طب دي بنت هتطلع بنت صالحه، دي بنت هتشفع لابوها يوم القيامه. ابوها ده لما يجي يوم القيامه ربنا يساله انت ايه اللي عملته ده؟ كنت عايز البنت تنجح؟ هي عايزه البنت تنجح، عايزه تنجح تطلع مش محترمه، تنجح تطلع مش متربيه، تنجح تطلع غشاشه. دي حاجه تشرف. شايف دي بنت ترفع الراس، شايف انت تفتخر بين الناس تقول ده ابني ودي بنتي. فاذا انت تتابع ابنائك، تتابع اخلاقهم، تتابع تربيتهم، تتابع بقى ابنك مصاحب مين، بيعرف مين، بيعمل ايه، بيتفرج على ايه. كل فتره مثلا تقول له افتح الموبايل بتاعك اتفرج عليه، شوف ابنك ده بيعمل ايه. ما هو ابنك ده في ميزانك، وتربيتك لابنك هي النتيجه اللي الناس هتشوفها. في ناس انت تشوفه وتقول والله يا فلان ده ربنا يكرم ابوه والله راجل محترم عشان كده الواد ده والله طبيعي يطلع كده، ده ابوه فلان الفلاني. وفي ناس تشوفها يا اخي سبحان الله عندنا راجل محترم بس الواد طالع عامل ازاي؟ الواد فاسد وبايظ وكذا وكذا وكذا. فاذا هذا الابن الفاسد يسيء لك في الدنيا. الإساءة الأكبر تدخلك النار، هو كمان يدخل النار. أنت اسأل نفسك بقى أنت وأبنائك نفسك تروحوا فين؟ الراجل ده أنت لما بتروح راس البر يومين بتروح قبلها تسأل وتشوف شقة نظيفة وتعمل عشان تقضي يومين. فما بالك بجنة فيها خلود بلا موت، هتقعد فيها خلود مش هتخرج منها، ونار خلود بلا موت والعياذ بالله. أنت نفسك أنت وأسرتك حياتك الباقيه تقضوها في جهنم ولا تقضوها في الجنه؟ تقضوها في الدرك الاسفل من النار ولا تقضوها مع النبي صلى الله عليه وسلم في الجنه؟ اسال نفسك. طيب انا طبعا نفسي ادخل الجنه ونفسي ولادي يكونوا معايا في الجنه وزوجتي في الجنه. طب عملت ايه ده؟ هو مش بالكلام. مفيش حاجه اسمها انا عايز ادخل الجنه واقف اتفرج. لما يكون عندك امتحان وعايز تنجح مش بتقعد تذاكر تجتهد عشان تنجح في الامتحان، ولا بتقول انا عايز انجح وخلاص وتخش الامتحان هتنجح؟ مستحيل. يبقى اذا بتسعى، تجتهد، بتذاكر، بتجيب ورق، بتروح لمدرس، بتاخذ بالاسباب تدخل الجنه. فاذا انت عليك ان تاخذ بالاسباب مع ابنائك وتدخل الجنه. هيجي بعض الناس يقول والله طب انا بحاول مع اولادي وما فيش فايده واحاول انصحه وما بيستجيبش. اقول له لا، انت لو عايز تنصحه بجد هيستجيب. انت اللي ايه مش عايز الموضوع منه. وابسط مثال، انت لو عين ولد اولادك مثلا طلب منك طلب هيضرك مثلا، هل هتقعد تنصحه ولا هتمنعه منه بالعافيه؟ لو ابنك قال لك والله معلش انا نفسي عشان خاطري اروح اولع في البيت بتاعك، هتقول لا يا حبيبي ما ينفعش تولع في البيت ازاي؟ بس ده البيت اللي حلو عشان خاطري والله نفسي اشوفه بيولع بس. يا ابني يا حبيبي غلط ما ينفعش. هتقعد تقنعه ولا هتفضل وراه لحد ما تقنعه بالقوه؟ ليه؟ لان انت حاسس ان بيتك ده حاجه غاليه، حاجه ليها قيمه، حاجه ليها ثمن، حاسس ان انت من غير بيتك في الشارع. كذلك لو حسيت بقيمه دينك وان انت من غير دينك لا تساوي شيء، هتفضل ورا ابنك لحد ما تخليه يبطل سجاير، وتخليه يبطل سب دين، وتخليه يبطل يمشي مع بنات، وتخليه يبطل يتفرج على افلام اباحيه، وتخليه يبطل يسوق المدرسين. مش هتسكت. انما انت حاسس ان هو مش فاهم، ابني يصلي ما يصليش، يشرب سجاير ما يشربش، يكون كويس في الدراسه ما يكونش، مش فارق معاك، الموضوع مش مهم بالنسبه لك. فاذا الموضوع عندك انت لو جواك موقن ان الجنه دي حاجه تستاهل ان انا اتعب عشانها واتعب مع ابنائي عشانها، هتفضل وراهم مره واثنين و23. زي مثلا ابنك لما بيتعب بتعمل ايه؟ بتقول له يا حبيبي خلاص ايه ان شاء الله تبقى كويس، ولا بتاخده وتوديه دكتور واثنين وثلاثه وبتجيب له علاج وتعمل له اشعه وتحاليل، بتفضل وراه لحد ما تعالجه. ما تطنش ليه؟ لان انت حاسس انك غالي، حاسس انك ده حاجه ليها قيمه، وعندك ساعات تدفع اللي وراك واللي قدامك في مقابل تشوف ابنك في صحه الحمد لله كويسه.
فاذا زي ما تصرف على تعب ابنك عشان تشوفه عايش في الدنيا اللي اخره فيها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بين ال60 وال70، يعني ابنك ده بيجي في الدنيا كمان كام سنه؟ 40 سنه 50 سنه. طب انا بقول لك على جنه خلود بلا موت هيقعد فيها عمره. فاذا كل منا من الان يبدا دلوقتي يشوف ابنائه حالهم ايه؟ حالهم ايه مع الصلاه، مع العباده، مع الاذكار، مع بر الوالدين، مع صله الارحام، مع معامله الجد، الخال، العم، يصلح ما بينه وبين اخواله واعمامه. انت تحاول تعود ابنائك على صله الرحم حتى لو انت في مشاكل بينك وبين اهل زوجتك، زي كتير من الناس تلاقي مثلا الراجل بيتخانق مع اخت مراته، عود ابنائك مالكش دعوه بخناقتك انا وخالك، اطلع بره بينا احنا دول ولاد خالك وده خالك توصلوا، وعمك مالكش دعوه بعمك، دول ولاد عمك وده عمك توصلوا، المشاكل اللي بينهم وبينهم ما توصلش بحاجه، دول اهلك وصله رحم وهتسال عليهم بينهم يوم القيامه، المشاكل اللي بينهم انا احلها ما تخصكش انت في حاجه، اطلع من القصه دي خالص، ده اسمه عمك وهيفضل اسمه عمك، شتمني شتمته، ضربني ضربته، هو عمك، ده خالك وهيفضل خالك، دي عمتك وهتفضل عمتك، تربيه على ذلك، فتكون النتيجه ان ينشا شباب صالح يشفع لك عند الله عز وجل